بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذا خوتنا، هذا الفيديو اللي راح نبارطاجيوه على الأحداث تاع مولودية الجزائر وأهلي برج بعراريج. احنا أنصار أهلي برج بعراريج وأنصار الجزائر كامل. احنا نهار اللي ندى الواجب الوطني أو النداء ورحنا الأم درمان، رحنا يد بيد، رحنا كامل الأنصار تاع الجزائر، رحنا الأم درمان. اليوم صارت احداث في ملعب 20 اوت ببرج بعراريج. معلش نقولوا ما صارتش والله ما كان والو، والله كاين. مي باش نقول لك السبب الوحيد اللي صارت في هذه الاحداث هو الجارديان تاع المولوديه شعال، ومن المفروض يكون شعال هو اللي راه في التحقيقات، وشعال هو اللي يكون في الحبس، ماهمش ولاد الشعب، ماهمش الاعتقالات هذو اللي راكم ديروهم. نداء لوزير الشباب والرياضه، يا وزير الشباب والرياضه، حنا كل ولاد نوفمبر وكل ولاد الجزائر، حنا ما عندناش مشكل معاك والله، مع المولوديه والله مع الافرقه الجزائريه، كل فريق جزائري نحبوه وما عندنا حتى مشكل وما عندنا حتى حساسيه معاه. اليوم نصبحوا على عين الصباح نشوفوا في الامن يعتقل في ولادنا. كاين اللي عنده 5 ايام ما روحش لولادو ومرته وولادو، كاين اللي اليوم ديتوه، كاين اللي ديتوه البارح. حابين نفهموا الى عشات لجنه الانصار تعتقلها وتصرح بتصريحاتك يا وزير الشباب والرياضه وتقول نفتح تحقيق خاص على برج بعراريج. لا، راك غلط يا وزير الشباب والرياضه. البرج هذه راهم ولاد الجزائر وراهم من الجزائر، ورانا اكل ولاد نوفمبر ولاد الشهيد اكل. حنا الشهداء كيستشهدوا ما استشهدوش على جال مولودية الجزائر او على جال قسنطينة ولا على جال عنابة، على جال الجزائر كامل. اليوم كي راك تقول نفتح تحقيق، اني معاك نفتحوا تحقيق وبروفوندي معمق على الاحداث اللي راهي تصير في ملاعب الجزائر، في ملاعب الجزائر وليس في ملعب البرج برك، لاننا رانا ولاد فاميلا. وباش نزيد نذكرك بالعلم، لا بريميير فيل انتيريكتيال او نيفو دو ناسيونال سي بيان بيبي عراريج، ناس مثقفه، ناس واعيه. هاي باش نزيد نوصلها لك، ما عندناش الاميه حنايا. والمدسين اللي دخلوا للستاد حنايا رانا متبرئين منهم وماهمش ولاد البرج. اما باش تروح تجيب الكوميتي سيبورتير تهزو وتديه تعتقلوا، ياو هذاك اللي راك معتقلوه، ياو هذاك هو اللي يحبس لك الفتنه، ياو هذاك هو اللي دخل التريبين تاع الياسبان تاع السيربي، ياو هذاك هو اللي خرج. طاب جيتوا انتوما الحي عبد المؤمن لاكراف اللي في فرنسا بكري حي شعبي تعيطوا تقولوا لاكراف سي كراف. صح سي كراف بالرجوليه تاعو، بالحرمه تاعو، بالكرامه تاعو، بالضيافه تاعو. حنايا لي سيبورتير تاع المولوديه جاونا ب3 ايام قبل المقابله، 3 ايام هما ياكلوا يشربوا راكدين يحوسوا نتصوروا مع بعضنا نقصروا مع بعضنا. يوم المقابله سكروا لهم، ما جابوا لهمش لي بي، جاو اتصلوا بينا وكاين رجال تبارك الله فيهم يخدموا في لا دي جي اس، يخدموا في الستاد، داروا الاتصالات وجابوا لنا لي بي ومديناهم لتاع المولوديه ودخلناهم وقمنا بهم وما صار حتى مشكل. كانوا الاهازيج من انصار اهلي برج بعراريج والاهازيج من انصار مولوديه الجزائر، وكنا اكل خوا. خلاص الماتش نار شعلان راح يجري الفتنه اللي دارها، راح يجري لي سيبورتير تاع المولوديه ويقول لهم دخلوا، راهم ما خلوناش ندخلوا الفيسير، ديروا لهم انفايسمون تيرا ولي كاميرا راهم عندكم وراكم تشوفوا. يعني ما كان حتى مناصر برايجي الا كان واحد فيهم. ثاني المناصرين تاع المولوديه ديروا انفايسمون تيرا، حنايا ما نقبلوش باش ديروا الفتنه في ولاد الجزائر. حنا اكل خوا. ايوا باش نقول لك هاهم لي فاليون، انا يا بوي ولد المولوديه وانا ولد السيابي. تزيد تقول لي انا المناصرين تاع المولوديه يقول لك بالفيزا باش تدخل للجزائر. يا ربك هذاك الجبل هذاك هو الجبل تاعي تاع سيدي عبد الرحمن الجلالي. راني ولد الجزائر، انا ولد كيطاني، انا ولد سانتوجان، ولد لافيجي، ولد ميرامار، ولد بلفدار. حنايا الدشره تاعنا جايه فوق فرانكو سيد الكبير، فهمتوا لا؟ انا ولد الصغار، انا متربيين، حنا فاميلتنا الكل في الجزائر. يجي اليوم واحد ما على بالوش واش راه يهضر يقول لك نعقبوا تدخلوا بالفيزا.
عيب عليكم، عيب عليكم، عيب عليكم. ونزيد نوجه نداء لقاسي كمال قاسي سعيد. يا كمال المولوديه ما تحبكش، يا كمال المولوديه كبيره عليك باش دير الفتنه في ولاد الشعب، باش تحكم بلاصتك انت كوم بريزيدون في المولوديه. ما تاكلكش يا كمال، والله ما هي راح تاكلك. وعلى بالهم لي سيبورتر تاع المولوديه في لافان دو ماتش وين جاو لينا حنا لاكراف الحي عبد المؤمن، كلاو شربوا ورقدوا. ولادنا هذوك تاع المولوديه، لي سيبورتر هذوك تاع المولوديه هما تاع الجزائر، ولادنا قمنا بهم وكلناهم وشربناهم فان دو ماتش. الغدوه رحنا ركبناهم وراحوا. ونطلب من انصار المولوديه يهضروا الحق برك. واش شفتوا فينا احنا البريجيه؟ اوني ليكيب المخيره اللي استقبلتكم، علاه ديروا لنا في الفتنه؟ صيفي كنت تتحضن يا صيفي، نشوفوا فيك تتحضن في شوشي، والشوشي بكل براءه والله يخرج فيكم شوشي، والله يا دعوته غير تخرج فيكم. هذاك الراجل هذاك انسان ناس ملاح قلبه ابيض، تخليكم اللي فيسيار سلم عليكم. تحضنك انت صيفي. خلينا من حشود هذاك خلينا منه، نهضر على صيفي. فرحنا لك نهار اللي حكمت المولوديه، هما دايرينك بريكولاج، وحنا ماناش قابلينك بريكولاج طونك جوار في الجزائر. حابينك تكون اونترينور، وحابينك تطلع المولوديه وتدير بها بارماريس. اليوم درت علينا احنا اهلي برج بعراريج. اسمع، الا حبيتوا تفرقوا ولاد الشعب ما تقدروش تفرقوا ولاد الشعب. احنا رانا اكل خوا، والا حبيتوا ديروا الفتنه احنا رانا فايقين لكم بالفتنه هذيك، رانا فايقين لك يا كمال قاسي سعيد. حاول تحرر بلاصتك في المولوديه، المولوديه كبيره عليك، والمولوديه ما تسحقش ان بريزيدون كيما انت تسحق اسمع، انت الا ان سيبورتر برك، وزيد بزياده سيبورتر وما يقبلوكش تدخل للستاد. انك درت فتنه كبيره، تحوسنا انت تعاقبنا برا كارت ماتش وتحوس تزيد دبليس. واش تحوس تنحيونا من البالو؟ كي دخلنا الاحتراف تاع الصح، كي دخلنا البروفيسيوناليزم تاع الصح، وجعتكم جيتوا الدنيا حطها الله عليك لي فيستير زع. وشو ديروا كيما ديروا السيابي؟ احنا مازلنا نروحوا بعيد. احنا عندنا رئيس وجان وربي باقي عليه الستر، ورانا في كتافه، والله العظيم ربي السيابي ما تقيسها حاجه. يا وزير الشباب والرياضه، يا وزير الشباب والرياضه، باش تهضر على العنف ابدا انت. نحي السياج هذاك، نحي هذاك الشباك 2018، او نقول للجناس اللي زوروا فيها، او مراه جايبه بنها وترضع فيه والماتش، او دير لي كاميرا تيلي سيرفيونس. يا اخي الجزائر عندنا الصوارد، او انت اللي دير لي كاميرا سيرفيونس. واحد ما يتحرك، واللي يتحرك يسلكها. على هذوك ولاد البرج كل تسلك، على ولاد البرج كل راهم في المعتقل. السي ار بي حرقوا الطرواي بومبي، ما هدرناش. لونطونت والشياسكا حكموا خاوتنا تاع الشياسكا، كاين حتى اللي طاروا صباعو، ما هدرتوش. عين مليلة عملوا اللي يقولوا لنا نذبحوكم بالسلاح والماس، وشتوا الماس، ما هدرتوش. تهضروا على الماس تاع البرج، نعلة الله على اللي قال كاين موس في البرج. والله موس ما دخل البرج، اقسم بالله العلي العظيم. ما تسعى حاجه يا لونفايسمون تيرا غيديروها تاع المولوديه، ودارها شعلان، وشعلان اللي نورمالمون يعقب للقضاء، وشعلان اللي يعقب للمحاكمه، وشعلان اللي حبسوه من الرياضه انه ما قدرش. يا خويا يا اخي الشوشي خلالك لو بوست تاعك، يا اخي خلالك وجانا للبرج. انسان ولد فاميلا الشوشي، اتونسيون، انسان قلبه ابيض، انسان هايل ما عرفتولوش. طريق بون كارديان تاع الجزائر، واحنا نحييوه من هذا المنبر ونقولوا له رانا معاك في السراء والضراء. والله حاجه ما تقيسك شوشي، والله ما دامك مع البرج ومع ناس البرج ومع ناس القاريين والفاهمين واللي زانتيليكتيال، والله حاجه ما تقيسك. عرفناك باللي قلبك ابيض، وعرفناك باللي حنين، وعرفنا باللي جماعه هذو اللي راهم يديروا في الفتنه احنا ما نقبلوهوش. احنا ولاد الجزائر نديروا اليد في اليد. ولد الناس راهي تتامر علينا اللي ما على بالكمش، اللي على جال البال وتحوس يا قاسي سعيد باش تحكم بلاصتك وتحوس تخرب الجزائر. الجزائر بعيده عليك. احنا نهار اللي نادى الواجب الوطني، نهار مصر والجزائر، رحنا الام درمان، رحنا يد وحده، كل حراج كل برج
كي المولوديه كي عنابه كي قسنطينه كي ولاد الجزائر كامل نباو الليده وراحوا الام درمان وجبنا لا كاليفيكاسيون وزدنا سقطنا النظام الفاسد تاع مصر. جمال مبارك هذاك انا اللي ضربته بالساشي تاع البول. اللي تجي تهضر لي دوك تقول لي تايا البريجيه ولاد فاميله، البريجيه قاريين، البريجيه فاهمين، ما عندناش الاميين. واحد هضروا لي سيبورتر تاع المولوديه كيفاه كان الترحاب بعد المقابله وقبل المقابله ويامات قبل لو ماتش. هضروا لي سيبورتر يا اخي كلمه حق. وإلا تحوسوا تنحيونا بالبالو حنا داني رانا مستعدين ما نلعبوش البالو، نحيو لنا البالو هذا خويا. هاو ليكم اسيدي، هاو ليكم البالو ما نلعبوش. جينا ندخلو درناها تشبيب، جبنا رئيس شون، جبنا رئيس لاباس به بسوارد وخدام حاب يطلعها للعالميه. بديتوا نتوما تكرفوا فينا. نو مسيو راني غلط. الوزير يقولوا كيما قالها البريزون انيس، يقولوا كنا راح نديروا تصالح بين انصار كنا راح نديروا الفير بلاي ما بين قسنطينه والمولوديه. واخرى تجيو نتوما يجي قاسي سعيد باش يحرر بلاصتو في المولوديه يجي يقول لك مجدين كلش، والله غير مجدين كلش، مجدين الكاطو ومجدين الكاسوس ومجدين. راح نديروا كوم فير بلاي باهي واللي تمسكتوا فينا. عيب عليكم، عيب عليك. ديتوا 3 بوان صفقناكم. لعبوا الاهلي بورتبعراريج لعب خير من المولوديه والله. وماهيش لو جاست اللي داروا شعلان اقسم بالله العلي العظيم والله ما كانت راح تصير حتى حاجه. اون بليس يا خويا هاد الناس هادو او لي سيبورتير انا اللي دخلت للتريبين وانا اللي خرجتهم وانا اللي ديتهم لداري وقالوا لي كاين بليسار في الصاد ورحت جبتو. هضروا يا ناس اللي رقدتوا في داري وكليتوا وشربتوا وضحكتوا. هضروا يا الناس اللي كنتوا معنا في لاكراف وفي الفيبور وفي الجباس وفي هضروا يا ناس المولوديه، يا الشرفاء تاع المولوديه، يا الشرفاء. هضروا واش كيفاه كان الاستقبال تاعكم في البرج. او احنا رانا خاطينكم، او هما راهم يحوسوا يديروا الفتنه في الجزائر. تحوسوا تقسموا الجزائر. عيب عليكم وما تقدروا لهاش بلاد الشهيد وعما يقدر لها. ونزيد من هذا المنبر نزيد نوجه نداء. توعدونا بالجحيم في 20 في ما عاد ما يتوعدك بالجحيم، وعما يتوعدك بالجحيم. وجايين البلوغين وجايين بقوه ثاني. وواحد اسمع الا حبيت دير الفتنه انا جاي البلوغين وقطعونا خويا. جبدوا لنا الماس. انا جاي، انا راني ولد بلوغين اللي ما على بالكش، او انا راني زايد في مايو اللي ما على بالكش 1965 زايد في مايو. نعرف انا يا بلوغين، ونعرف ولاد باب الواد، ونعرف ولاد سانتوجان، ونعرف ولاد لافيجي، ونعرف ولاد لافوانت فرانكو كيطاني. نعرفكم الكل. نعرف ولاد بلبدار، نعرف الجزائر. انا ولد الجزائر انايا بصح الله غالب. انايا السيابي تمشي لي في الدم تاعي. الله غالب. نتوما دوك واش تحوسوا ديروا فتنه في ولاد الجزائر. علاه حرام عليكم. الجناس راهم يترقبوا فينا. الجناس او حفتر الاخر كرفه كيما هذاك حفتر قال لهم نقدر للجزائر وانتم تحوسوا تفرقونا. ما تقدروش تفرقونا، ما تقدروش. او المولوديه راهي تاع الجزائر الكل، او ماهيش تاع كمال قاسي سعيد اللي راه يدير في الفتنه، او ماهيش تاع الناس هذو اللي راهم يهضروا، او ماهيش تاع لي كومونتير اللي راهم يهضروا تاع المولوديه وضربونا وحقرونا. وحنا مالناش ننسى. حنا ما كانش دار ما فيها الشهيد. حنا اولاد الشهداء، حنا اولاد المقراني، حنا اولاد الثوار، حنا اولاد المقاومه. والجزائر كل تاعنا وحنا اكل خوا. ما تقدرش تفرقني انت يا كمال قاسي سعيد وجماعتك باش تنهبوا اموال المولوديه باش تغطيوا على رواحكم ويحبوكم تاع المولوديه. او المولوديه كبيره عليك يا كمال، او كبيره عليك بزاف. او انت ماكش دوك ندور الاصول تاعك ما نلقاوكش تزيري لانك تخلط وتحوس تفرق الجزائر.